Très bien. Bon, نكملوا كالعادة في الدورة تاعنا تاع الأدوية. كنا بديناها البارح. دخلنا نقراو لي ميديكامون على حساب لا كلاس ثيرابوتيك تاعهم. كنا بدينا إيير بلي ميديكامون أونتالجيك ولا أنالجيزيك، شفناهم كامل وشفنا لي بروبريتي تاع شاك كلاس. قلنا باللي هذوك لي ميديكامون أونتالجيك سو ديفيزون 3 كلاس على حساب سولون الانتونسيتي تاع لي دولور، على حساب الشده تاع الالم. قلنا كاين 3 نيفو، نيفو 1 نيفو 2 اي نيفو 3 على حساب الشده تاع الالم. في النيفو 1 شفنا 4 ميديكامون. كان عندنا نيفو بام، وعندنا الباراسيتامول، شفنا كامل لي فورم تاع الباراسيتامول، وعندنا لاسبيرين، وعندنا لايانس اكزاكت. ابري شفنا تاع النيفو 2، قلنا يروح لهم الشخص هذا ولا الميدسان هذا في حاله ما اذا صرا ايشاك بلي زونتاجيك تاع النيفو 1. لي زونتاجيك تاع النيفو 2 قلنا عندنا 2، سوا لا كودين افيك لا باراسيتامول اللي هو كودوليبران، او بيان ترامادول، سوا يكون سول ولا كيف اسوسياسيون مع الباراسيتامول اللي هو الكزامادول. ابري شفنا لونتاجيك تاع النيفو 3 اللي يروح لهم الشخص، صدير في لا فارماسي عندنا جوست المورفين ولي ديريفو تاعو، عندنا لا مورفين. اليوم نروحو نقراو كلاس واحده اخرى. اليوم نشوفو اوتر كلاس تاع لي ميديكامون واللي هما لي زونتي انفلاماتوار. لي زونتي انفلاماتوار لكن نسموهم بالعرب مضادات الالتهاب. مضادات الالتهاب هادو تانيك ستادير يستعملوهم الناس بكثره و اليوزاج تاعهم بزاف، دونك لازم نعرفوهم واش هما لي بروبريتي والخصائص تاعهم وكيفاش الاستعمال تاعهم. دونك نبداو بلي زونتي انفلاماتوار او مضادات الالتهاب. او ديبي نبداو ديفينيسيون تاع لانفلاماسيون. سي كوا اون انفلاماسيون؟ قال لك سي لونسومبل دي فينومين فيزيولوجيك بيرميتو ا لورغانيزم دو بروتيجي ان تيريتوار اغريسيف. يعني هي فينومين نقدروا نقولوا ايمونيتير، يعني هي فينومين ايمونيتير، يعني ظاهره مناعيه يديرها كاستجابه مناعيه يديرها الجسم تاعنا كي تصرالو ان اغريسيون، يعني يدخل الجسم غريب ولا للجسم تاعنا تصرا ان انفلاماسيون. ان انتي انفلاماتوار سي كوا ان ميديكامون انتي انفلاماتوار. واش يدير هذا الميديكامون انتي انفلاماتوار؟ الميديكامون انتي انفلاماتوار ديستيني ا ليميتي لي سين تاع الانفلاماسيون، يعني هو دواء مخصص باش ينقص لنا من الاعراض تاع هذوك الانفلاماسيون. واش هما الاعراض تاع الانفلاماسيون؟ كاين 4، هذوك 4 اللي نشفاو عليهم. كاين 4 سين دو لانفلاماسيون. الشخص كي تكون عنده انفلاماسيون يكون عنده هذ 4 اعراض. باش نقصوا له هذا ال4 اعراض يدي ان ميديكامون انتي انفلاماتوار مضاد للالتهاب. لي سين تاع الانفلاماسيون عندنا لا شالور، البلاصه كي تكون فيها انفلاماسيون في الجسم تاعنا تكون سخونه، عندنا لا شالور، عندنا لا روجور الاحمرار، تكون البلاصه هذيك تكون تسطر يعني بلي دولور بالالم، وعندنا اودام يعني اودام في انتفاخ والنفخه. شالور روجور دولور اي اودام، هذو هما لي 4 فينومين اللي يصراو في الحاله تاع لانفلاماسيون. دونك الشخص هذا يتناول دواء مضاد للالتهاب باش ينقص من هذه الاعراض كي يزيدوا على الشده تاعهم الطبيعيه بيان سور. كلاسيفيكاسيون، تصنيف تاع لي زونتي انفلاماتوار. لازم تعرفوا الكلاسيفيكاسيون تاع لي زونتي انفلاماتوار. عندنا دو تيب تاع لي زونتي انفلاماتوار، عندنا نوعين من مضادات الالتهاب. عندنا لي زايس ولا نسموهم لي كورتيكويد. لي زايس ولا هما لي كورتيكويد ايس تادير اونتي انفلاماتوار نو ستيرويديا، مضادات الالتهاب ستيرويديه، اونتي انفلاماتوار ستيرويديا، مضادات الالتهاب ستيرويديه. وعندنا لا كلاس الزوجه دوزيام كلاس سي لي زاينس، لي زونتي انفلاماتوار نو
ستيرويدية، مضادات الالتهاب الغير ستيرويدية. واش هو الفرق بين هاد لي دو كلاس؟ واش هو لا هادو درناهم لا هاد لي دو كلاس، واش هو الفرق بيناتهم؟ في المناطق تاعهم هادوك سيدي ميديكامون ستيرويديان ستيرويد، والاخرين نون ستيرويديان. سيتادير لي كورتيكويد، احنا نعرفوا باللي لي كورتيكويد يكونوا ناتوريلمون بريزونت دون نوتر كور، يعني موجودين في الجسم تاعنا. الكورتيزون هو هرمون موجود في الجسم تاعنا طبيعيا، وهاد لي كورتيكويد هما ادويه مصنوعين اباز من الكورتيزون، هذا الكورتيزون الطبيعي اللي موجود في الجسم. دونك سي بور سا نسموهم ستيرويديا، هم موجودين طبيعيا في الجسم تاعنا. ولي زاياناس نو، هما كاع سانتيتيك. لي زاياناس لا هما سانتيتيك، يعني ما كاش في الكور تاعنا، دونك صناعيين كامل. هذو الفروقات هذو الزوج. فرق واحد اخر في الانديكاسيون تاعهم، في الاستعمال تاعهم. فرق تروازيام في الاستعمال تاعهم. لي كورتيكويد جينيرالمون يستعملهم في لي كا تاع يعني بصفه عامه يستعملهم في لي زالرجي، يستعملهم في لي زالرجي. كي نقولوا الرجي ستادير لي زالرجي ريسبيراتوار، لي زالرجي اوكولار، ولا الرجي كيطاني، يعني حساسيه تنفسيه او حساسيه العين او الحساسيه الجلديه. يعني يستعملوهم بصفه عامه في لي زالرجي ولا لي زانفلاماسيون اللي يكونوا انتر. مي لي زاياناس هما اونتالجيك نيفو 1. لي زاياناس هما اونتالجيك نيفو 1، يعني ماهمش تاع الالرجي، يعني هما مضادات الالم والحمى، هما اونتالجيك نيفو 1، مضادات الالم والحمى من المستوى الاول، يعني الالام الخفيفه. دونك هذه لي ديفيرونس لازم نعرفوها، هذه الديفيرونس لازم نعرفوها. نبداو بلي زايس، نبداو بلي كورتيكويد، مضادات الالتهاب الستيرويديه. لي زايس لي زونتي انفلاماتوار ستيرويديا. نجو نعرفوا الكورتيزون اللي منه مخدومين هاد لي زايس، اللي منه مخدومين هاد لي زايس. الكورتيزون سي نورمون انتي انفلاماتوار ناتوريلمون بريزونت دو نوتر كور فابريكي بار لا غروند سورينال، يعني هو هرمون طبيعي موجود في الجسم تاعنا، يتسيكريتا من الغده سورينال، الغده اللي جايه فوق الكلى. هذا الهرمون وقتاش يتسيكريتا، وقتاش يفرزو الجسم تاعنا، كي يصرالو ان انفلاماسيون. يعني طبيعيا الشخص العادي يصرالو التهاب، الجسم تاعنا يفرز الكورتيزون. في حالة ما إذا كان هذا الالتهاب شديد بزاف، هذاك الكورتيزون تاع الجسم تاعنا ما يكفيش باش ينقص أعراض الالتهاب، الور نمدوا لهذا الشخص كورتيكويد صناعي على شكل أدوية. هذه هي، نزيدوا نعاونوه، نعطيوه ان ابور واحد اخر تاع الكورتيزون على شكل أدوية باش ينقص من الالتهاب هذاك، باش ينقص من الالتهاب هذيك. لي كورتيكويد كما قلنا هما دي ديريفي سانتيتيك تاع الكورتيزون، يعني هما يعني دي ديريفي مشتقات من الكورتيزون الطبيعي. لي فورم رونكونتري، يعني الكورتيكويد كيفاش نلقاوه في لا فارماسي. هاد لي زايس هاد لي كورتيكويد كيفاش نلقاوهم او نيفو دو لوفيسين، كيفاش نلقاوهم او نيفو دو لوفيسين. نلقاوهم سو فورم دو كومبريمي، نلقاوهم سو فورم دو كومبريمي او بيان انجكتابل، يعني كحقن سواء اقراص او حقن. نلقاوهم في لي كورير، نلقاوهم بزاف في لي كورير، يستعملوهم في لي كونجكتيفيت الرجيك ويستعملوهم في الحساسيه تاع العين الى اخره. في لي كولير، كي نقولوا كولير معناتها قطرات العين. نلقاوهم ثاني بزاف في لي غوت نازال، لا بريبار بزاف في لي غوت نازال، لا بريبار نازال اغلبيه تاعهم دي كورتيكويد، اذا ماشي كامل لا، اغلبيتهم هما دي كورتيكويد. لي غوت نازال يعني لي بيلفيريزاسيون، هذوك الرشاشات تاع الانف. نلقاوه ثاني اوزاج اون ديرماتولوجي، اليوزاج تاعو اون ديرماتولوجي، يعني نلقاو لي كريم ولي بوماد بزاف في لا فارماسي. لا بليبار ثان دي كورتيكويد، لي كريم ولي بوماد اللي كاينين في لا فارماسي لا بليبار دي كورتيكويد. يوزاج اون ديرماتولوجي، تريتمون تاع الكزيما ولا الرجي ولا بيكير دانسكت، يعني يتيكي بهم هذا
نلقاوه ثاني كوم ايروسول ثاني الكورتيكويد باش يتريتو به الباثولوجي ريسبيراتوار. نلقاوه ثاني ايروسول، هذوك الايروسول ولا لي سبراي بيلمونير وكامل هذوك ثاني نلقاوهم جينيرالمون اباز دي كورتيكويد، سوا كورتيكويد وحده ولا كورتيكويد مع ان ميديكامون اونتي ازماتيك. دونك في لوفيسين بليزيور ميديكامون يكونوا اباز دي كورتيكويد، الاستعمال تاعهم يكون بزاف. لي سيبستونس اللي كاينين هذو بعض لي دي سي اللي كاينين في لوفيسين، ماشي كامل، مي هذو هما البليكوني كامل وهما اللي مستعملين بشده. عندنا البريدنيزون، عندنا البريدنيزولون، وعندنا لا ميثيل بريدنيزولون، وعندنا لا تريامسونولون. شوفوا كامل يخلصوا او ان او دونك سي فاسيل باش نحفظوهم. يعني نلقى ان دي سي يخلص او ان او، دونك سي ان كورتيكويد دونك تقريبا عندهم نفس سوادير دي كاركتير كومون بيناتهم، يعني نفس الاستعمال، نفس لي زيفي سكوندير، نفس لي زانتيراكسيون ميديكامونتوز. يعني باش نحفظهم سي فاسيل. نلقاو دي سي هذاك لا بليبار تاعهم يخلصوا او ان دونك نحفظهم او ان او كامل. لي زانديكاسيون، يعني لي زانديكاسيون ستادير دواعي الاستعمال، وقتاش الشخص هذا يستعمل لي كورتيكويد. انفلاماتوار كوم لي زوتيت، يستعملهم في لي زوتيت ستادير التهاب تاع الاذن، لي زوتيت. لي زالرجي، الحساسيات بانواعها، يستعملوهم في لي زالرجي. لي برونشيت، سي لانفلاماسيون تاع لي برونشيت، ولا اللازم، تريتمون تاع اللازم كيف. يستعملوا ثاني لي كورتيكويد في الروماتيزم سي التهاب تاع المفاصل، سواء تكون ايغي او بيان كرونيك، التهاب المفاصل المزمن او الحاد. و زون ايتيليزيف تانيك في لي كونجكتيفيت يعني في كونجكتيفيت اوكيلر تاع العين، لانفلاماسيون تاع العين. لي زيفي سكوندير، هاد لي زيفي سكوندير تانيك لازم نعرفوهم طري بيان. هذو الاعراض الجانبيه اللي ممكن يتسبوا فيهم لي كورتيكويد، لانه الاستعمال تاعهم مفرط بزاف. انا نشوف ناس تشريهم بدون وصفات طبيه، تستعملهم هكذاك بلا طبيب بلا والو. دونك هذه الاعراض الجانبيه نلقاوهم بزاف شائعه عند الناس بسبب تاع لي كورتيكويد. دونك لازم نعرفوهم هذه الاعراض الجانبيه ونميتروزوهم مليح. واش يديروا لي كورتيكويد هذو؟ يديروا لنا فراجيليتي اوسوز، يعني هشاشه العظام. علاه يديروا لنا هشاشه العظام؟ لانه لي كورتيكويد ديمين لابسوربسيون تاع الكالسيوم، ينقصوا الامتصاص تاع الكالسيوم au niveau de l'intestin. دونك قادر يسبوا لنا هشاشه العظام. واش يديروا لنا تانيك؟ يديروا لنا تانيك انيوسير غاستريك، نوزي ايفوميسمون، يعني يديروا لنا قرحه معديه مع الغثيان والقيء. يديروا لنا إلسير لانهم هما ديجا دي زونتي انفلاماتوار، يعني بار ميكانيزم داكسيون تاعهم. دونك يديروا لنا انيوسير غاستريك. واش يديروا تانيك؟ يديروا لنا هيبرتونسيون، يطلعوا لا طونسيون. يديروا لنا اون هيبرغليسيمي، دونك يطلعوا السكر. قال لك لا بيرسون سو كورتيزون اي سو فون تريست اي ديبريمي اي اونكسيو. دائما الشخص اللي يتناول الكورتيكويد بكثره توجور نلقاوه في ايطا تاع ديبرسيون، يعني نلقاوه مقلق مدبرس اونكسيو اكسيتيرا. دونك هذه من بين الاعراض الجانبيه تاع الكورتيكويد. ثانيك خطر واحد اخر هو ريسك انفكسيون، هذه ثانيك تريز امبورطون، هذه مهمه جدا. ريسك انفكسيون، علاه ريسك انفكسيون؟ يعني الشخص اللي يتناول لي كورتيكويد بكثره يكون دائما معرض للاصابه بليزانفيكسيون، يعني يكون عرضه للميكروبات ولي بكتيري ولا لي بارازيت ولا لي شامبينيون ولا اكسيتيرا. دونك يكون معرض للاصابه بليزانفيكسيون. بوركوا؟ لانه لي كورتيكويد هما دي زيمينو سيبريسور، يسموهم لي زيمينو سيبريسور، سيتادير انهم يسيبريمو او ينقصوا من المناعه تاع الفرد هذاك. دونك على هذيك يكون دائما معرض للاصابه بالعدوى.
بلي انفيكسيون. كاين ثاني عرض جانبي واحد اخر، انهم يديروا لنا بريز دو بوا، انهم يزيدوا في لو بوا ويديروا اوغمونطاسيون تاع لابيتي. الشخص هذا يبدا شاري وياكل بزاف، يعني يزيد لو بوا ويفتحوا لابيتي. هذه الحاجه اللي يستعملوها بزاف، ثاني شفتهم يستعملوها على جال لابيتي وعلى جال هذيك. دونك سي فو، يعني الشخص يتناولهم بكثره، هذه الاعراض الجانبيه كامل يظهروا فيه. دونك فات اتونسيون على لي كورتيكويد هذا. طبيب طبيب Oui, s'il vous plaît, pour donner les corticoïdes, il faut l'ordonnance ou bien vous pouvez la bien, donner sans ordonnance? bien sûr لازم اوردونونس. بيان سور لازم اوردونونس. بون حنا باش نقولوا نمدوا الدواء سون اوردونونس او بيان بلوردونونس، كاين شغل ديكاب في لوفيسين نصادفوهم، كاين حالات في لوفيسين نصادفوهم. كاين ناس يجي يشري باغ اكزومبل، يجي يقول لك فوالا واش بيا انا، واش راني مريض باغ اكزومبل، يقول لك عندي الرجي ولا عندي سعله ولا. في هذا لوكا ماشي انا نكونسييه بكورتيكويد، هنا لازم اوردونونس. ماشي انا نكونسييه بكورتيكويد، لا الفارماسيان ما يكونسييش كورتيكويد، دائما نعطوا له اوتر شوز. بصح باش هو يجي يحوس عليها، كاين اللي هو يجيب لك لابواط تاع الدواء، ولا يجيب لك اسمه مكتوب في ورقه، ولا صاديبو ميدسان كتبوا له صاديبو ما على باليش، بالك خاصته عنده تريتمون خاصته هذاك الدواء، ولا باش يكومبليمي ما على باليش، يجيب لك بواطه تاع الدواء ولا يجيب لك لو نون تاعو، يقول لك اعطيني هذا الدواء. في هذه الحاله نصرفوه عادي بصفه عاديه خلاص. يعني ككونساي كاوتو ميديكاسيون ما نمدوش كورتيكويد، ما نمدوش، لازم اوردونونس ميديكال. صح اللي يشري D'accord, هكاك يجي يحوس على هذاك الدواء، سواء ما صابوش بلاصه واحده اخرى ولا جو سي با، يجي يقول لك اعطيني هذا الدواء نمدوا له هذاك الدواء. d'accord, يعطيك الصحة. احيانا نسقسوه واش راح دير به، اذا كنا نعرفه ولا حاجه، اذا الشخص هذا نعرفه ولا ستانامي ولا واش راح دير به، دي فوا يقول لك فوالا قالوا لي مليح لابيتي ولا قالوا لي يسمن ولا حاجه. في هذه الحاله ننصحوه بالك ما نمدولوش كامل، ماشي كامل الناس تقبل النصيحه، ماشي كامل Oui, الناس تقبل النصيحه. justement, على جال هاد les effets détournés, t'as la prise de poids, etc. Donc, فوالا دونك دائما الماكسيموم نسيو ننصحوا الشخص هذاك، سورتو اذا كنت نعرفه واذا اوتوماتيكلي اذا ما كنت نعرفه ولا جاب واحد هكذا باساجي فايت ولا ماشي نسقسي واش راح دير به، ولا بالك خاصته تريتمون تاعو ولا راح يكومبليتيها ولا جو سي با. دونك ما نسقسيهش. مي كونساي كاوتو ميديكاسيون لا سي كونتر انديكي باسكو عندهم بزاف لي زيفي سكوندير. دكتور s'il vous plaît, وي les corticoïdes utilisés localement ولا نديري صغيره 5 جور ولا ثاني عندهم ايفي ايمينوسيبريسور؟ لا دوك نشوفوا هذا رومان قال لك، هذا رومان قال لك il n'y a presque des effets secondaires si la durée de traitement ne dépasse pas 10 jours. يعني تقريبا هذوك الاعراض الجانبيه اللي شفناهم كامل ما يظهروش على الشخص هذاك غير اذا ديباس على ديري دو تريتمون تاعو 10 جور خلاص. دونك بعد 10 جور اللي يكونوا كاينين هذوك لي زيفي. اقل من 10 جور لا اقل من 10 جور ما يظهر عليه والو الشخص هذاك، مام لي كومبريمي ولا انجكتابل ولا كيكونوا ديري صغيره ما كانش. هذه هي كي يكونوا اقل من 10 جور قال لك لا ريبروتال اي بوسيبل، يعني كي تكون لا ديري دو تريتمون اقل من 10 ايام نحبسوهم عادي لي كورتيكويد. اكثر من 10 ايام بعض الحالات، دوك نعرفوا الحالات اللي يكونوا اكثر من 10 ايام الشخص هذا ما لازمش يحبسهم بريتالمون ديريكت، بشويه بروغريسيف. سمحوا لي Monsieur, وي. les médicaments تاع الحساسية قداه من جور نستعملوهم 10 جور؟ نو دونك احنا قلنا الكورتيكويد نتريتو بهم الالرجي، مي انت قصدك
قصدك لي ميديكامون تاع الحساسيه اسكو قصدك لي كورتيكويد ولا قصدك لي زونتي الرجيك اونتي هيستامينيك نقصد صديق كاين هذا هذوك عندي ريستامين. ريستامين سي ان اونتي هيستامينيك ماهوش كورتيكويد تسمى لا ريستامين ديلي إذا نجو نشربو. لي زونتي هيستامينيك يتشربوا لونغ ديري لا بريبار تاعهم تكون لا ديوري تاعهم طويله بزاف باسكو لاكيميلاسيون تاع ليستامين في لو كور معليش انتو كان بعد نشوفوا لي زونتي هيستامينيك وي ميرسي. لي زونتي هيستامينيك يتشربوا مده طويله عادي 3 دي mois. فوا الشخص يلقاهم تشربهم حتى عام هو يشرب فيهم تريتمون تاع اون اني يشرب لي زونتي هيستامينيك لانه عنده ليستامين بزاف في الكور تاعو لازم له شاك فوا لي زونتي هيستامينيك. وي ميرسي. حنا رانا نهضروا على لي كورتيكويد حنا رانا نهضروا هنايا على لي كورتيكويد يعني لا ديوري تاعهم تكون اقل من 10 ايام لانهم يعني تالمو لي كورتيكويد لاكسيون تاعهم رابيد ولي في تاعهم رابيد هما تري افيكاس لالرجي لانه لاكسيون تاعهم رابيد دونك دائما نمدوهم اون اسوسياسيون افيك هذوك لي زونتي هيستامينيك يعني الشخص يتناول دي كورتيكويد باش يسولاجي يتمثم ويبقى في لي زونتي هيستامينيك ا لونغ ديوري. هذه هي قلنا يكونوا في مده قصيره. علاش يكونوا في مده قصيره اقل من 10 ايام؟ على جال هذوك لي زيفي سكوندير تاعهم على جال هذوك لي زيفي انديزيرابل باش ما يظهروش في الشخص هذا. حاجه واحده اخرى ثانيك لي كورتيكويد يتناولوهم مع الصباح لو ماتان دائما لي كورتيكويد يتناولوهم مع الصباح. علاه يتناولوهم مع الصباح؟ على La جال sécrétion maximale de cortisol naturel. فوالا على جال لا سيكريسيون تاع الكورتيزون ناتورال هذا اللي تكون مع الصباح. دونك دائما يكونوا مع الصباح بور ان ايفي اوبتيمال تاع ان ايفي اونتي انفلاماتوار اوبتيمال. دونك ما يتناولوهمش لو سوار اغلب الاحيان. واش قلنا عليهم ثاني لي كورتيكويد هذو؟ قلنا هما دي زيمينو سيبريسور ستادير سوبريم ليمينيتي. هذا البروبريتي ستادير عندها انديكاسيون ثيرابوتيك يستعملوها في لي مالادي اوتو ايمين بزاف. يعني دي فوا نلقاو شخص يتناول كورتيكويد بوندو 1 موا 2 موا 3 موا 6 موا. يعني في هذه الحاله السبه اللي الشخص هذا راه يتناول كورتيكويد سيكو انهم دي زيمينو سيبريسور يعني عنده اي مالادي اوتو ايمين وبيا عنده روماتيزم كرونيك. في هذه الحاله يظهروا ليه كاع هذوك الاعراض اللي شفناهم دونك دائما يدير شغل تريتمون ادجيفونت تاع دوتر ميديكامون. نلقاو كورتيكويد 3 موا نلقاو معاه باغ اكزومبل الكالسيوم بليس لا فيتامين دي على جال فراجيليتي اوسوز. نلقاو ان ميديكامون ايبوتونسور على جال ليبرتونسيون. نلقاو ان انتي ديابيتيك على جال ليبرغليسيمي. نلقاو ان بونسمون غاستريك لوميبرازول باغ اكزومبل على جال لوسير غاستريك. دونك نلقاو كورتيكويد معاه ليستا كبيره تاع لي ميديكامون لازم يتناولها الشخص غير باش نحو هذوك الاعراض الجانبيه. الحاله الاولى كيكون مرض اوتو ايمين وبيان دي فوا يمدوا دي كورتيكويد لونغ ديري كيكون الشخص رايح يدير ان غريف دورغان يعني كيكون راح يزرع عضو يمدوا له كورتيكويد مده طويله باش ما يصراش الروجي تاع الاورغان هذاك. يعني على جال هذا الخاصيه. مي ثاني كيظهروا لي هذوك لي زيفي سكوندير دائما يمد معاهم تريتمون واحد اخرين كالسيوم ميديكامون ايبوتونسور اونتي ديابيتيك اكسيتيرا غير على جال لي زيفي سكوندير تاع الكورتيكويد. دونك واش نشفاو في الكورتيكويد؟ نشفاو انهم يتناولوهم لو ماتان على جال لا سيكريسيون ماتينال تاع الكورتيزون لو ماتان يكونوا ابري لو روبا لانهم يديروا يوسير غاستريك ويكونوا بوندون ان كور ديري. هذا واش نشفاو لو ماتان ابري لو روبا بوندون اقل من 10 ايام. هذا واش نشفاو عليها. وهاد لي شوز دي فوا ميم حنا اللي نقولوا لي فارماسيان ولا اللي راهم هنايا معنا تكونوا في لا فارماسي ولا الميدسان ماشي اوبليجي باش يكتب لكم هذه زانفورماسيون. ما يكتبلكش لو ماتان ابري لو روبا بوندون كدا دي فوا ما يكتبلكش باسكو هو في بالو باللي اللي راه في الفارما
لا فارماسيست ان فارماسيان ولا واحد كومبيتون دونك لازم نعرفوهم وهما تري امبورطون دونك الفو نعرفوا هاد لي زانفورماسيون هذه هي بريكوسيون دومبلوا احتياطات الاستعمال تاع هذا الكورتيكويد تاع هذا لي كورتيكويد قال لك il ne faut jamais interrompre un traitement prolongé à base de corticoïdes اشخاص اللي يتناولوا كورتيكويد اكثر من 10 ايام لازم دائما يهبطوا لا بوزولوجي بروغريسيفمون بالعقل حتى يحبس التريتمون تاعو سورتو في هذه البيريود تاع الكوفيد وكامل الاستعمال تاعهم راه بزاف ويستعملوهم صادير مده طويله هذه البيريود تاع الكوفيد راهم يستعملوا بزاف لي كورتيكويد دونك هاد لي زانفورماسيون نعرفوهم ان تريتمون دو كورت ديري نو نيسيسيت با سي بريكوسيون الاشخاص اللي يتناولوهم قبل من 10 ايام ما يحتاجش انه يعني هذوك يعني يحبس بالعقل ولا يعني لاري بروتال بوسيبل نورمال قال لك il faut se laver les mains après l'application تاع لي كورتيكويد الواحد كي يستعمل لي كريم ولا جال كورتيكويد ولا مام لي زايروسول دائما يشيل الفمو ولا يغسل لي مان تاعو باسكو هما دائما بلاصه هذيك يدير فيها سوا شامبينيون ولا حاجه ولا الكونديدوس بيكا اللي يستعملوا بزاف بريكوسيون دومبلوا تانيك لوريجين الاشخاص اللي يتناولوا لي كورتيكويد بكثره ولازم عليه يتناول كورتيكويد مثلا مده طويله لازم يدير الريجيم تاعو موان دو سير بوسيبل ينقص الملح ريش اون بروتين اي اون كالسيوم ديميني لي جلوسيد على جال ليبرغليسيمي بريز لو ماتان لي كورتيكويد هذو يكونوا لو ماتان لا ري بروغريسيف توت لونغ و فورت دوز كي تكون دوز كبيره بزاف ثاني لازم لا يكون بالتدريج وسيرفيونس تاع البوا سيرفيون يعسل لو بوا تاعو ولا طونسيون ارتريال ولا غليسيمي يعني هذوكم دي بريكوسيون دومبلوا احتياطات الاستعمال للاشخاص اللي يتناولوا الكورتيكويد مده طويله نبداو نسيتو دكتور سيل فو بلي علاش لازم لي ياكل كورتيكويد ينقص الملح لانه لي كورتيكويد دو باز يطلعوا لا طونسيون هما من الاساس يديروا لنا هايبرتونسيون اذا يشرب كورتيكويد ويزيد الملح دونك راح تكون عنده راح يديروا هايبرتونسيون بزاف داكور هما ديجا يطلعوا لا طونسيون دونك لازم ويطلعوا السكر دونك لازم ينقص لي جلوسيد وينقص لي السال وي داكور جي كومبري ميرسي فوالا دونك نسيتو كالكو برودوي اللي كاينين في لوفيسين كالكو دي سي اللي كاينين في لوفيسين نقولوا دي سي ونقولوا ميديكامون برينسيبس تاعهم واش هو نقولوا لا دي سي الاسم المشترك العالمي نقولوا الاسم التجاري برينسيبس عندنا الدي سي الاول هو البليكوني كامل سي لا بيتا ميتازون بيتا ميتازون البرينسيبس سي سيليستان البرينسيبس تاعو هو سيليستان هذا اكزيست سو بليزيور فورم في لا فارماسي نلقاوه في كريم دي بوماد نلقاوه دي كومبريمي دي غوت بيفابل انجكتابل نلقاوه يعني فيه بزاف نلقاوه سوليسيون بيفابل تانيك دونك نلقاوه بليزيور فورم في لا فارماسي هذا جينيريك تاع سيليستان يعني بوماد سي دي بروزون دي سي بيتاميتازون بون هذه بوماد او بيان كريم هذه كريم وهذا بيتاميتازون لوسيو هذا بيتاميتازون لوسيو عندنا تانيك البيتازون سي كريم بيتازون تاع صيدال عندنا سيليستان هذا هو البرينسيبس سو فورم دو كومبريمي هذا هو البرينسيبس سي سيليستان سيليستان او بيان بيتاكروفيس في فورم غوت دي فوا يكتبوا لنا بيتاكروفيس دونك كاين دو برينسيبس بريسك سيليستان او بيان بيتاكروفيس ولا الانجكتابل برينسيبس تاع الانجكتابل هو ديبروستان البرينسيبس تاع الانجكتابل هو ديبروستان البرينسيبس تاع الكومبريمي هو سيليستان والبرينسيبس تاع لي غوت بيفابل هو بيتاكروفيس شغل شاك فورم عندها ميديكامون برينسيبس انه كوميرسيال برينسيبس عندنا دي سي الزاوج سي لا ديكزاميتازون الديكزاميتازون هذه ثاني راه الاستعمال تاعها بكثره سورتو في هذه البيريود هذه تاع الكورونا تاع الكوفيد دونك يستعملوها بزاف عندنا لا ديكزاميتازون البرينسيبس هو ديزاكروفيس هو هذا ديزاكروفيس يجي سي فورم دو كومبريمي ديزاكروفيس او بيان يجي انجكتابل ديكزاميتازون انجكتابل وفيه ثانيك
فيه ديكزاميتازون كومبريمي انجكتابل، ونلقاوه في ليكولير، في القطره تاع العين تاعني نلقاوه اسوسي بيا وحده كولير في ليغوت اوكيولير في ليكولير. عندنا بريدنيزون عندنا بريدنيزون برانسيبس هو هذا بريكورتيل اللي عندنا في الجيري، سي بريكورتيل تانيكس تاع كورتيكويد، ميديكامون كورتيكويد، يجي كومبريمي برك، يجي سو فورم دو كومبريمي برك، دوزاج عندنا 5 و 10 و 20 ملغ، يجي سو فورم دو كومبريمي بزاف بريكورتيل. عندنا لا بريدنيزولون اوتر ديسيي، بريدنيزولون دو بوان، البرانسيبس هو هذاك سوليبريت، سي سوليبريت بريدنيزولون سوليبريت فيها 5 ملغ و 10 ملغ، 5 ملغ و 10 ملغ. الاخرين سي دي جينيريك، ما يهمونيش الجينيريك باسكو الجينيريك تاعو بزاف، دونك سي با لا بان مام با نحفظهم، يكفي اني نحفظ ديسي ميديكامون برانسيبس خلاص. كي يدخل اي دواء جديد ولا جينيريك جديد سيفي باش نقرا الديسي تاعو نعرفو واش من جينيريك تاع هذا الدواء. دونك نشفاو سوليبريت بريدنيزولون سوليبريت، يجي كومبريمي اورو ديسبرسيبل، يعني ذوب في الفم ولا ذوب في الماء، سي اورو ديسبرسيبل. او بيان لي زونفون عندهم فورم سوليسيون بيفا، فورم جديده ان توكا بريدنيزولون سوليسيون بيفا. عندنا اوتر ديسي سي لا ميثيل بريدنيزولون، لا ميثيل بريدنيزولون برانسيبس هو ميدرول، هذاك اللي راه ادروات سي ميدرول، والاخرين سي دي جينيريك. هذا يجي دي كومبريمي ميدرول 4 ملغ و 16 ملغ، ويجي انجكتابل اللي هو سولي ميدرول، يجي انجكتابل اللي هو سولي ميدرول، دوزاج تاعو 20 ملغ 40 ملغ و 120 ملغ. سولي ميدرول فيه ال 20 وال 40 وال 120. S'il vous plaît, وي on a dit que les corticoïdes sont des immunosuppresseurs ياك. وي كيفاش راهم قلنا بلي ديكزاميتازون راهم يديروها في لو كوفيد، اكوا سير يعني؟ ان توكا هذاك شو راه بروتوكول، Pour هذا diminuer شو مونديال، l'inflammation. هي ديميني لافلاماسيون على جال باش يسولاجي. نجاوبها برك باسكو عندي صرات لي انا، عندي جداتي مرضت بالكوفيد ونقولها كيفاش استعملت لا ديزو. معليش بور لا فاز فيرال، لا فاز الاولى بين لو بريميي جور اي لو سيتيام جور با ديوتيليزاسيون دو ديكزاميتازون. هذه باسكو لا فاز فيرال لو فيروس يكون مازال اون بروباغاسيون في لو كور. ومن بعد ابري لو سيتيام جور بيان سور ملي يبداو لي سيمبتوم وكاع، ابري لو سيتيام جور نبداو لا ديكزا. ونبداو لا ديكزا سا ديبون على حساب لا بيرسون ليتا جينيرال تاعها كيفاش تكون. تقدر تبدا حتى 12 ملغ او ميليو اوسبيتالي، راهم يديروا 12 ملغ بار 24 اور، ومن بعد تبدا تحط 8 و 4 و 2 وتحبسها. هذه هي. وشو في لا بريمير فاز نحوها بور لو مومون، كانوا يستعملوها في لا بريمير فاز في لا فاز فيرال، وما تقال لك ابارامون الا دوني دي موفي زيفي يعني ودي موفي ريزولتا، حبسوها وراهم يمدوها من لو 7 جور حتى ل 14 جور كي يخلصوا كي يروح كلش. هذه هي. وي ميرسي، يعطيك الصحة. ميرسي. قلنا فوالا بريدنيزولون. عندنا تانيك اوترو ديسي نكملو. اوترو ديسي سي لا هيدروكورتيزون لوفيسين. عندنا هذا البرانسيب هو هيدروكورتيزون روسيل سو فورم دو كومبريمي، ولا يجي كرام ou bien انجكتابل. نلقاوه تانيك انجكتابل ميليو اوسبيتالي انجكتابل. اوترو ديسي هو لا تريامسينولون برانسيب سي كيناكور. هذا يجي انجكتابل كيناكور انجكتابل، ou bien نلقاوه سو فورم دو بوماد اوفتالميك ولا ديسبراي نازال تانيك. نلقاو تريامسينولون هذا. دونك برانسيب هو كيناكور. هذو هما لي كورتيكويد.
دروك نروحوا لا كلاس الاخرى اللي هما لي زاياناس. لوتر كلاس اللي هي لي زاياناس، لي زونتي انفلاماتوار نون ستيرويديا، مضادات الالتهاب الغير ستيرويديه. هذو هما قلنا هما دي زونتالجيك نيفو 1. زونتالجيك نيفو 1 واش قالوا لهم؟ هما دي ميديكامون سيمتوماتيك اكسيون رابيد، عندهم ايفي اونتي انفلاماتوار وان ايفي اونتالجيك وان ايفي اونتي بيريتيك. دونك يستعملوهم كوم اونتي انفلاماتوار، كوم اونتالجيك نيفو 1 وكوم اونتي بيريتيك، مضاد للالم وللحمى. هذو لي زايناس. الانديكاسيون تاعهم وقتاش يستعملوا هاد لي زايناس، وقتاش الشخص يستعملهم. لي زافاكسيون دولوروزو فيبريل في حالة تاع الالم والحمى، روماتيزم والارتروز، روماتيزم اي ارتروز، فلواريل في لي زونجين في لي زوتيت اكسيتيرا، في لي دولور بوست اوبيراتوار ولا شيريجي دونتير، الم بعد العمليه الجراحيه والام الاسنان. ويستعملوهم في اللومبالجي ولا طوندينيت ولا تروماتولوجي تانيك، يستعملوهم بزاف. هذو هما لي زانديكاسيون تاعهم. لي زيفي سكوندير تاع لي زاياناس، لي زيفي سكوندير تاع لي زاياناس. لي زاياناس قلنا يديروا لنا ألسير غاستريك، سي بور سا دائما يكونوا ابري او بيان او ميليو دروبا، يديروا لنا ألسير غاستريك. وتانيك يديروا لنا ان فوتو سونسيبيليزاسيون اون كادو لابليكاسيون تاع لي جيل ولا لي كريم اونتي انفلاماتوار، يعني حساسيه من الشمس ولا من الضوء. اللي يديروا لي كريم ولي جيل اونتي انفلاماتوار، سي بور سا لي جيل ولي كريم اونتي انفلاماتوار دو بريفيرونس ومن الاحسن يكونوا دائما لو سوار، نلقاوهم دائما ان ابليكاسيون لو سوار. هادو هما لي زيفي. قادر تاني كيديروا لنا دي برونكوسبازم تانيك لي زاياناس في بعض الحالات، ماشي دائما، بعض الحالات يديروا لنا يكوزوا لنا دي برونكوسبازم سورتو شي لي زازماتيك. عندي زازماتيك يديروا لنا دي برونكوسبازم شويه ديكلونشو دي كريز دازم خلاص. وكيف كيف هما عندهم اكسيون ايمينوسيبريسور مي شغل خفيفه بارابور لي كورتيكويد، عندها ماشي كيما لي كورتيكويد. وثاني كيكونوا بكثره، الناس بزاف كاين اللي تستعملهم ثاني يستعملوا هاد لي زاياناس بكثره، يديروا لنا انسيفيزون سيرينال. الاشخاص اللي بالك ديجا عنده لاكتيفيتي تاعو قليله، يديروا لنا انسيفيزون سيرينال قلنا. وثانيك هما دي زيمينوسيبريسور. هادو لي زاياناس. لي كونتر انديكاسيون موانع الاستعمال تاع لي زاياناس، شكون اللي ما يستعملهمش؟ لا فام سيرتان اياناس سون بوتونسيالمون تيراتوجين كيما سيليكوكسيب كيما سيليبريكس هو تيراتوجين. دونك لي زونتي انفلاماتوار جينيرالمون ا ايفيتي بوندون لا غروسيس، لا غروسيس. لي زاياناس كونتر انديكي او كور دو تروازيام تريمستر ولا في الحمل، يعني جينيرالمون في التروازيام تريمستر ولا في الرضاعه يكونوا كونتر انديكي، مي بصفه عامه هما ا ايفيتي. لي زاياناس توجور ا ايفيتي بوندون لا غروسيس ولا ليتمون. لوتوميديكاسيون، العلاج التلقائي بلي زاياناس. هادو الناس اللي تستعملهم هكذاك لي زاياناس قال لك ايتيليزي ا فيبل دوز، عندهم دي بروبريتي اونتالجيك اون فونت ليبر اكسبوز سوفون ا لوتوميديكاسيون. دونك هذيك تلمو عندهم اكسيون رابيد وكامل، سي بور سا يستعملوهم في العلاج التلقائي يعني كاوتوميديكاسيون. هذيك يستعملوهم لانه ليفي تاعهم رابيد. بريكوسيون دو بروا، احتياطات الاستعمال، يتناولوهم صباحا بليتو او ميليو او بيان ابري لو روبا. هذا اللي زاياناس يتناولوهم بعد او وسط الاكل. نسيتو كالكو برودوي اللي كاينين في لوفيسين، هذا واش نعرفوا عليهم لي زاياناس. كالكو برودوي اللي كاينين في لوفيسين، عندنا ليندوميتاسين، ديسي الاول سي ليندوميتاسين. برانسيبس هو هذاك اللي عندنا في الجيريا، عندنا اندوميت. هذا اندوميت يجي كومبريمي او بيان يجي سيبو اندوسيد سيبو، ولا يجي كولير اندو كولير.
ولا يجي كولير اندوميتاسين. انتوكا هذا الاستعمال تاعو قليل شويه بارابور ليزاينات الاخرين. هذا يقول لك عنده ان توكسيسيتي نورولوجيك، دونك اليوزاج تاعو شويه قليل. دونك الاندوميتاسين ديسي زوج سي ديكلوفيناك، سي ديكلوفيناك. برانسيبس سي فولتارين، برانسيبس سي فولتارين. وهذو كالكو جينيريك تاعو. هذا اللي كاين بزاف في لوفيسين، يعني نلقاو فيه بزاف لي فورم، فيه كومبريمي، فيه جل، فيه انجكتابل، فيه ديسيبو، وفيه ميم كولير، فيه ميم كولير. دونك ديكلوفيناك دوزاج بيدياتريك 25 ملغ، يعني فيه 25 ملغ كومبريمي او بيان سيبو. ابري يبدا 50 ملغ، 75 ملغ و 100 ملغ لي دوزاج اللي كاينين. كيما الفوتراكس هذه كيما قلنا، شوف سي ديكلوفيناك صوديك، صادير ليكسيبيون اللي دايرينو سي لو صوديوم. دونك كيما هضرنا هذا سي ان اكسيبيون ا ايفي نوتوير، يعني سواغ ذات تاثير معلوم. دائما فات اتونسيون مع لي زيبرتوندي. دونك سي ديكلوفيناك صوديك. هذا الكارو تاع لي ميديكامون نلقاو. هذا الكارو فير هذا واش معناه باش نعرفوها. هذا الكارو فير صادير في القانون، يعني على حساب لا لوا اللي يجي في هذو الادويه نقدروا نمدوهم بدون وصفه طبيه عادي، واللي يجي روج ما نمدوهمش، لازم وصفه طبيه. يعني في القانون هذا هو القانون، مي هذا لا لوا راهي دي دونك ماهيش محترمه تقريبا. نزيدو مع الديكلوفيناك. هذو لي جينيريك تاع الديكلوفيناك، كلوفينال انجكتابل ولا بيوفيناك ال بي ليبيراسيون برولونجي، بيوفيناك ال بي 75 ملغ كومبريمي او بيان جولول. كاين سيبوتانيك 25 ملغ، 50 ملغ او بيان 100 ملغ كلوفينال سيبو. نزيدو هذه دوزاج 25 ملغ، يوزاج دوزاج بيدياتريك. عندنا جل فولتارين جل لي زوتر جينيريك، فولتارين سي برانسيبس، والاخرين جينيريك فولتيوم او بيان طابي فليكس كول. عندنا هذا سي لو برانسيبس تاع الديكلوفيناك بوتاسيك، ماشي دو صوديوم، دو بوتاسيوم. يسمى برانسيبس تاع دو صوديوم سي لو فولتارين، ودو بوتاسيوم البرانسيبس هو كاتافلو. هذا دو بوتاسيوم سي كاتافلو 50 ملغ هو البرانسيبس تاع دو بوتاسيوم. ورابيديس جينيريك تاعو، رابيديس هو الجينيريك تاع الكاتافلو هذا. نزيدو نكملو. اوترو ديسيي سي لا فليبيبروفان. فليبيبروفان البرانسيبس سي اونتاديس او بيان كزيدولجين. في الجيري ما عندناش اونتاديس ولا شويه قليله، دونك عندنا كزيدولجين او بيان اونتاديس. هذا يستعملوه بوكو بليس في لي دولور دو ريغل، في لي دولور دو ريغل. ديجا اسمه كزيدولجين، اسم تجاري كزيدولجين. فليبيبروفان والاخر سي جينيريك تاعو لا فليبيبروفال، جينيريك تاع كزيدولجين. فليبيبروفان عندنا الايبيبروفان. الايبيبروفان البرانسيبس سي سابوفان او بيان كزيدول، سابوفان او بيان كزيدول. ايبيبروفان هذا نلقاو فيه بزاف لي فورم تانيك، نلقاو كومبريمي، نلقاو سيرو. برانسيبس تاع السيرو هو الجيفان، تاع الكومبريمي هو سابوفان او كزيدول. نلقاو كومبريمي ونلقاو سيرو ونلقاوه مام جال ونلقاوه ثاني فورم جديده انجكتابل. دونك ايبيبروفان سان اوتر انتي انفلاماتوار. هذوك لي جينيريك تاعو فيه دوزاج 200 400 et 600. 200 400 et 600. فوالا سابوفان برانسيبس، سابوفان بيتافان. اوتر ديسي هو الكيتوبروفان. الكيتوبروفان البرانسيبس هو هذاك بروفينيد. بروفينيد
يجي سوا يجي كومبريمي ou bien يجي انجكتابل ولا يجي جel ولا يجي ديسيبو بروفينيد كيتوبروفان وهادو دي جينيريك تاع بروفينيد جel كيتون جel برانسيب تاع الجل هو كيتون جel هادو دي جينيريك تاع بروفينيد جel ou bien كيتون جel autre d'ici عندنا نابروكسان برانسيبس هو بون حنا عندنا في الجيري هذا النوبان مي برانسيبس هو بس نسيتو ابرانكس برانسيبس هو ابرانكس مي حنا عندنا في الجيري ما كانش ابرانكس عندنا هذا النوبان نوبان دياس يعني 275 ملغ ولا دياس 550 ملغ نابروكسان عندنا اوتر دي سي سي لا بيروكزيكام اللي هو الفلدان برانسيبس سي فلدان بيروكزيكام هو فلدان يجي سوا كومبريمي او بيان يجي انجكتابل يجي جل اللي هو جلدان ويجي ديسيبو هذوما لي فورم تاع بيروكزيكام هو فلدان هادو دي جينيريك عندنا لاسيد نيفليميك اوتر دي سي سي لاسيد نيفليميك برانسيب سي نيفليريل او بيان هذوك لي جينيريك نيفليريك جل او بيان نيفليمان جل هذا يجي جوليل ويجي جل ويجي ديسيبو نيفليريل سيبو 200 400 et 700 ملغ يعني انتي انفلاماتوار ايانس هذا جينيريك تاعو فلوسيدال تاع صيدال خلينا عندنا لاسيد ميفيناميك يعني اوتر انتي انفلاماتوار سي لاسيد ميفيناميك برانسيب سي هذاك ميفاستون هذا الاستعمال تاعو قليل شويه مش ديسپونيبل بزاف دي فوا ما ميفاستون لاسيد ميفيناميك سي ميفاستون هذا تانيك اوتر اي ان اس وعندنا تالي نورمالمون هذا هو سيليكوكسيب اللي هو سيليبراكس برانسيبس هو سيليبراكس تاع فايزر شركة فايزر سيليكوكسيب سيليبراكس يجي جيلول فقط يجي 200 ملغ ou bien 100 ملغ ou bien 100 ملغ هادو هما لي زايانس لي كورتيكويد مع لي زايانس نشوفوا باغ اكزومبل واحد لي زيكزومبل تاع لي زوردونونس اللي فيهم دي كورتيكويد او بيان ايانس شوفوا هاد ليكزومبل تاع هاد لوردونونس ميدسان ديرماتولوج بون البرودوي الاول هذا البرودوي الاول سي ديبروزون لوسيون سي ان كورتيكويد بيتاميتازون لوسيون مدلو 3 فلاكون البوزولوجي تاع هذا الميديكام سي ميدسان ديرماتولوج داير له une application le soir pendant 15 jours puis une application 2 fois par jour pendant 15 jours puis une application 3 fois par jour pendant 15 jours يعني راه زايد له لا بوزولوجي بروغريسيفمون بشويه علاش لانه هذا ستان كورتيكويد يعني حتى في لي كرام وفي لي سوليسيون ايتو كورتيكويد كي تكون لا دوري اكثر من 10 ايام اكثر من ستادير لا دوز تكون بالعقل تكون بشويه ديروا une application le soir pendant 15 jours une application 2 fois par jour pendant 15 jours une application 3 fois par jour pendant 15 jours après واش زايد له تاني زايد له فافو شامبوان سي ان انتي فونجيك زايد له تيلفاست 180 دونك الشخص هذا سيرمون عنده كاش ديرماتيت اتوبيك وبيان عنده كاش شامبينيون ولا طالو كورتيكويد بليس انتي فونجيك بليس ان ميديكامون انتي استامينيك انتي الرجيك يعني كورتيكويد الحساسيه
une application 2 fois par semaine. Vous avez d'autres fast anti-allergique, un comprimé le soir. Un comprimé le soir. نزيدو في واحدة أخرى هذه تاع ميدسان جينيراليست باش نشوفو كورتيكويد نشوفو الميديكامون تالي كامل سي سوليبريد ميديكامون تالي سي سوليبريد 5 ملغ باسكو هذا سي ان اونفون باسكو على حساب لو بوا واش مدلو دايرو 2 كومبريمي بار جور بوندون 5 جور باسكو ان كورتيكويد دونك هذيك لا رومارك اللي قلنا عليها لو ماتان ابري لو روبا بوندون مش كاتب له لو ماتان ابري لو روبا مي هي تري امبورطون دونك لازم هذاك اللي يكون في الصيدليه ولا يكون عارف واش يمد هذا الميديكامون دونك فيت اتونسيون 2 كومبريمي à la fois le matin après le repas pendant 5 jours pendant 5 jours هذه اوردونونس واحده اخرى باغ اكزومبل واش مدلو فلدان انجكتابل ستير اي ان اس 6 انجكسيون زاد مدلو اندوسيد سيبو ان اندوميتاسين سيبو اوتر انتي انفلاماتوار وزايد له ان ايميلجين فولتاران ايميلجين ان ابليكاسيون لو سوار دونك 3 انتي انفلاماتوار 3 انتي انفلاماتوار كيما لوردونونس هذه باغ اكزومبل واش يخص فيها لوردونونس هذه واش يخص فيها بيبي فوالا بونسمون غاستريك باغ اكزومبل 3 انتي انفلاماتوار شويه بزاف على الشخص هذا 26 فالدان انجكتابل اندوسيد سيبو فولتاران ايميج هذا دوك عنده دي فيديو هذا هو الكود تاعنا تاع اليوم اذا كان عندكم باش كيسيون تفضلوا باش نستافدوا كامل واذا ما عندكمش ميرسي بوكو نبقاو على بروشين ان شاء الله دكتور كاين كيستيون في الديسكوسيون معليش قول قول لي لي في الاخر تاعك يوسف D'accord. مانيش نسمع فيك اصبر نحوس عليها ميساج les types des médicaments selon quoi le degré de l'inflammation ou bien le type كيفاش قالت لك لي تيب دو ميديكامون سولون كوا نمدوهم زعما واقيلا قاصده كل باثولوجي نمدهم باغ اكزومبل نابروكسان ولا صح هذاك تري بيان ايه شو فوالا هذه صدير كيستيون مليحه هذه يعني احنا كي قلنا لي زايناس كاع كيف عندهم ميم ميكانيزم داكسيون عندهم ميم ميفي سكوندير عندهم دونك شو الكال باز نمدو هذا الدي سي وما نمدوش هذا الدي سي هكذا قصدها فوالا نورمالمون هكذا قصدها فوالا دونك كاين هما عندهم صدير ميم ايفي ميم ميكانيزم داكسيون ميم ايفي سكوندير تبقى واحد لي ديتاي باغ اكزومبل على حساب لا فورم غالينيك كاين واحد لي دي سي ما فيهمش هذيك الفورم غالينيك ما فيهمش باغ اكزومبل كيما سيليبريكس فيها جيلول برك دونك يكون عندنا واحد اونفون ولا حاجه ما نقدروش نمدو له جيلول هذه حاجه سامبل حاجه واحده اخرى لا توليرونس تاع هذاك البرودوي توليرونس تاع البرودوي هذاك ولا اللي في سكوندير اللي يديروا كيما قلنا حنا ليندوميتاسين باغ اكزومبل او يدير عنده ان توكسيسيتي نيورولوجيك يعني الاشخاص اللي ديجا عندهم لي سيفالي ولا عندهم البروبليم نيورولوجيك ايفيتي صار بزاف نزيد لكم حاجه واحده اخرى ثاني على حساب لابسوربسيون تاع هذاك الدي سي نعطيكم دي زيكزومبل كيما الفلدان البيروكزيكام عنده ان بون ديفيزيون ولا ان بون ابسوربسيون في لي تيسي تاع لي ميسكل خلاص عند لابسوربسيون تاعو في تيسي ميسكولير تكون بزاف بارابور في تيسي اوسوز ولا سي بور سا نلقاوه دائما نلقاوه لا بليبار نلقاوه في حاجه في لي دولور ميسكولير ما نلقاوش جينيرالمون في لي دولور اوسوز نلقاوه في لي دولور ميسكولير بيسك عنده بون ديفيزيون تيسيلير في لي تيسي تاع لي ميسكل هذه هي اكزومبل واحد اخر ثاني كيما لا كيتوبروفين بروفينيد هذه الخاصيه خاصها غير بروفينيد برك الكيتوبروفين
عنده بثانيك بون ديفيزيون تيسيلير في لي تيسي في التيسي تاع لو ران رينال. دي فوا يستعملوه كوم تريتمون دو دياغنوستيك. هذا كيتوبروفان لي ميدسان كاين بزاف اللي يعرفوا هذا البروبريتي يستعملوه كوم تريتمون دو دياغنوستيك. يجي ليه شخص عنده دي دولور هكذا دورسال ولا واش يدير له؟ يبدلو بروفينيد سوا ديسيبو ولا ويشوف لا اذا تصولاجا عرف بلي عنده مشكل في ليران تاعو. لا كوليك تريتمون نيفريتيك دياغنوستيك مي فوالا. بصح اذا عنده كانت ديفيزيون بون ديفيزيون في هاد لي تيسي. دونك هادو هما لي ديتاي جينيرالمون اللي يلعبوا عليهم. فهمناها؟ جوست برك ان بوان ما على باليش اذا كاينين دي زيتيديون اون ميتين هنايا معليش نديروه ان تيست دياغنوستيك كي يكون عنده ستار. بصح اذا جوست ان بوان امبورطون اذا كانت عنده دانا الحمى اون دون جامي لي زايانات. بيان سور هادي بيان سور الحمى بلوس دولور لومبير ما نمدوهمش مي جوست ستار اون بو دوني كوم تيست دياغنوستيك. بيان سور هادي بيان سور جوست دياغنوستيك برك كي يكون دولور وحده دولور بير نمدوه. مي كي تكون فيافر هذيك اوتر شوز. خلاص كاين اوتر كيستيون. معليش دكتور قالت لك اسكو ليتيليزاسيون دي كورتيكويد لوكالمون اونترين ان ايمينوسيبريسيون. ايه بصح ماشي بلا ميم ستادير نفس الخطوره تاع لي كورتيكويد اورو. Un risque infectieux. ايه اللي يستعملوا باغ اكزومبل لي كورتيكويد فورم وجالو كامل دائما نلقاو عندهم باغ اكزومبل لي ميكوز وكامل. واش هما دوك لي ميكوز اللي بانوا؟ هذيك هي ليمينوسيبريسيون. يدير لهم لي شامبينيون في البلاصه هذيك يدير لهم الكونديدوز بيكال اللي يديروا لي كورتيكويد ايروسول. هذيك هي ليمينوسيبريسيون. دونك ماشي بنفس الخطوره تاع لي كورتيكويد بار فوا اورال ولا انجكتابل. مي ثاني كاين الريسك هذاك تاع ريسك انفيكسيون ثاني كيبقى كاين. ايه باسكو كاين اللي باغ اكزومبل تعطي له جال كورتيكويد ولا انتي انفلاماتوار يقول لك لا كوفيد منا ينقص لي المناعه وهي لوكالمون مو يعطيك لي زانفيكسيون لوكال هذيك. لا حاجه لوكال جينيرالمون حاجه لوكال. داكور حاجه لوكال. اذا كان يستخدم معليش تفضل. معليش كمل لهم بعد. واش كنت راح نقول؟ اذا كان يستعمل ويدير لي بريكونسيون تاعو باغ اكزومبل يدير كلينين ولا كاش ايروسول كورتيكويد ومن بعد ابري يغسل ولا يشلل ولا حاجه ما راح يصرى له والو. توكا هذه هي. قالت لك اسكو لي بيبروفان اي كونتر انديكي شي لي زيبرتوندي. لي بيبروفان كونتر انديكي شي لي زيبرتوندي؟ لا ماهوش كونتر انديكي. لي زايانات ميمش كونتر انديكي عند لي زيبرتوندي ابار اللي يكون عندهم اكسيبيون كيما قلنا صوديك ولا هما ماهوش كونتر انديكي شي لي زيبرتوندي. ممكن لازمنا نبريسيزو ايبرتوندي واش من ايبرتونسيون عنده، واش هي لاكوز تاعها، اسكو ايبر كوليستيريمي ولا عنده انهيسيفيزيون رينال. اذا انهيسيفيزيون رينال باينه بلي كونتر انديكي. دونك سا ديبون لاكوز تاع هذيك ليبرتونسيون شتي هي. قالت لك يسرا سيل فو بلي بعث لنا لو لين دو ديابو سي بوسيبل. لين دو ديابو ما عنديش اللين مي بحثوا لي سوا لي زيميل ولا نبعث لكم بار ايميل. ما عنديش والله ما عندي. بعثوا لي دي زيميل ايميل ولا المره الجايه نحط لكم الايميل تاعي ولا بعثوا لي فيه ونبعث لي نبعث له الديابو. معليش سوا ديابو ولا عندي ديكور بالك فاسيل ديكور وورد فورم وورد. داكور تقدر برك نقدروا حنا ننشروهم تبعث لنا لينا حنا وحنا نلحقوهم الاخرين. معليش واحد ولا يبعث لي ولا اللي عنده اخرين تاعهم ونبعث لهم هي معليش ماشي مشكل. قالت لك les anti-inflammatoires non stéroïdiens contre-indiqués chez les asthmatiques. Est-ce qu'ils sont contre-indiqués chez les asthmatiques? جامي هم بالعكس هما يتريتوا بهم اللازم. نون ستيرويديا ولا قلت ستيرويديا؟ non stéroïdiens. نون ستيرويديا بيان سور كونتر انديكي. لي نون ستيرويديا كونتر انديكي عند لي زازماتيك لانهم هما قلنا يديروا دي برونكوسبازم، هما يكوزو دي برونكوسبازم، هما كونتر انديكي شي لي زازماتيك. هذه قلتها لكم هما يديروا دي برونكوسبازم دونك سون كونتر انديكي.
حسب قلت لي لي كورتيكويد لو كونترير صدير تريتمون تاع لازم تكون اباز تاع بالكورتيكويد. سيليبريكس اسمه هو لو سيل ايتيليزي شي لي فام اونسانت. لو كونترير يقولنا عنده ايفي تيراتوجين سيليبريكس. سورتو سيليبريكس داكور. واش تنمدوا لها فام اونسانت؟ جينيرالمون كامل ايفيتي لي زاينس شي لا فام اونسانت دائما كاونتالجيك ولا ايفيتي دائما سي باراسيتامول. دونك دائما ايفيتي دو بريفيرونس ايفيتي. داكور. نقدروا نمدوا لي كورتيكويد في لاس لي زايانه شي لا فام انسانت. لي كورتيكويد شي لا فام اونسانت لاس لي زايانس. ماشي لي زاينس لي كورتيكويد. وي قالت لك لي كورتيكويد دي فوا يمدوهم عندهم سيرو ثاني لا. بروبريتي واحده ما قلت لكمش عليها ثاني نسيت. لي كورتيكويد عندهم يمدوهم في جو بونس في التروازيام تريمستر جو بونس اذا ما نسيتش في لو تروازيام وي. تريمستر وي اكزاكتومون لو تروزيام عندهم تريمستر. انديكاسيون تاع لا ماتوراسيون تاع الميوكار شيلو مم. فيتوس هذاك ماتوراسيون تاع الميوكار ثاني كيمدوا دي كورتيكويد سواء البيتاميتازون ولا الديكزاميتازون جينيرالمون ديكزاميتازون ou bien بيتاميتازون انجكتابل troisième trimestre c'est-à-dire pousse maturation تاع الميوكار عند الفوتوس هذا. لطيفة قالت لك جو راجوت ان بوان لي زونتي انفلاماتوار نون ستيرويديان سون اوسي كونترانديكي اون كا ديموراجي. هذه ثاني كيما قلت لكمش عليها قلت لكم ايمينوسيبريسور ثاني عندهم ايفي مينيم تاع كوم ان انتي اغريغون بلاكيتير كيما لاسبيرين يعني بصح ايفي صغير بارابور لاسبيرين يعني ثانيك اون كا ديموراجي ثانيك اي بي تي. نزيد لكم حاجه واحده اخرى ثانيك لي زاينس عندهم ان فورت ليزون بروتين بلازماتيك عندهم ان فورت ليزون مع لي بروتين بلازماتيك دونك بريسك دونك عندهم بزاف لي زانتيراكسيون ميديكامونتوز عندهم بزاف تدخلات دوائيه سورتو باغ اكزومبل مع لي زيبارين مع لي زونتيكواغيلون بار فوا انجكتابل ولا لي زونتيكواغيلون بار فوا اورال ثانيك انتيراكسيون ميديكامونتوز ثاني كيقراوها من الاولى كامل. ثاني عندهم انتيراكسيون واحده اخرى مع لي سلفاميد ايبوغليسيميونت